صوت الموت الهادئ. شخيرك ليس مجرد إزعاج، بل انتحار بطيء. كيف يقتل الأكسجين في دمك وأنت نائم؟ تظن أنك نائم بعمق؟ الحقيقة أن جسمك في معركة بقاء. الشخير الذي تضحك عليه ليس علامة نوم هنيء، بل هو صرخة استغاثة من رئتيك وقلبك. الخبراء يحذرون: إذا كنت تشخر فأنت تتوقف عن التنفس فعلياً مئات المرات في الليلة الواحدة، مما يدمر خلايا دماغك ويرفع ضغط دمك لدرجات انفجارية. لماذا يقتلك الشخير بصمت؟ أوضح الدكتور مناف منشاندا أن الشخير هو انسداد في أنبوب الحياة، مجرى الهواء. عندما يقل الأكسجين يرتعب قلبك ويبدأ في ضخ الدم بجنون، مما يؤدي إلى سكتة دماغية أو نوبة قلبية مفاجئة. الشخير ليس مجرد صوت، بل هو سكتة مؤجلة. خطة النجاة: 10 أوامر قبل أن يغدر بك نومك. انتبه للهاث. إذا استيقظت وأنت تلهث فأنت كنت على وشك الاختناق. الوزن القاتل: الدهون حول رقبتك هي مشنقة تخنقك ليلاً. وضعية الهروب: النوم على الظهر هو دعوة للموت، نم على جنبك فوراً. المنومات الفاشلة: تظن أنها تريحك، هي ترخي عضلات حلقك لتخنقك أكثر. نظف مجراك: أي احتقان في أنفك هو سد منيع أمام الأكسجين. الترطيب الإجباري: جفاف حلقك يجعل إفرازاتك كالغير، يغلق مجرى التنفس. تمارين الحلق: غني لتقوي عضلاتك، وإلا ستترهل وتخنقك. فحص النوم: لا تنتظر الكارثة، افحص رئتيك الآن. قصة طريفة من الواقع: واحد كان شخيره زلزال لدرجة أن الجيران اشتكوا من أعمال هدم بالليل. مرته سجلته الصوت وشغلته للصبح. من كثر الرعب افتكر أن فيه ديناصورا كان في الغرفة. لما راح للدكتور قال له: يا بطل، الديناصور ده هو رقبتك اللي خانقك. بعدما خسل 5 كيلو الصوت اختفى، والجيران افتكروه عزل من الشقة. العبرة: لو مش عايز شخيرك يصحي الموتى، صحي نفسك وفوق لصحتك.